السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، عرض الفول اوت لكراون جول. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل ل 13000 مشترك في اسرع وقت، وما تنساش تعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا بدخول ليف مورجان وراكيل رودريجيز ودومينيك ميستيريو للحلبه. ليف مورجان قالت ان انا اول واحده تبقى بطله كراون جول في التاريخ، ورحلتي للانتقام انتهت ورحلتي للعالميه بدات، وانا افضل مصارعه في التاريخ. دومينيك قبل ما يكمل كلام ويقول ان انا بعد ما اكسب ماتش النهارده، دخلت بيانكا بالير وجيت كارجيل قطعوه، وبيانكا قالت لي ليف انت نسيتي اللي انت وراكيل اتكلمتوا معانا في الاسبوع اللي فات، ان انتوا عايزين فرصه على القاب التكتيم، فاحنا جاهزين لو انتوا جاهزين تاخدوا الفرصه دي النهارده. فليف قالت احنا بنحتفل دلوقتي ومش فاضيين لكم، وانت بتقولي عن نفسك يا بيانكا ان انت الاقوى والاسرع وكل ده، لكن انا شايفه ان جيت كارجيل بتقول نفس الكلام، والحاجه الوحيده اللي مخلياكم انتوا الاثنين مع بعض هي القاب التكتيم. بيانكا بالير قالت لها انا عارفه انت بتحاولي تعملي ايه وبتحاولي تفرقي ما بيننا، مش هتعرفي تنجحي في ده، لكن خلينا نثبت ان احنا افضل، ويلا بينا نلعب بعض دلوقتي. فشفنا دخول ادم بيرس وقال لي الاثنين ابعدوا عن بعض وكل واحده تبعد عن الثانيه. فليف قالت لي جيت كارجيل خلي بالك من بيانكا علشان هتضربك من ظهرك. فطبعا بيانكا اتضايقت وضربت ليف بالقلم. شفنا ادم بيرس بيقول لليف مورجان انت هتدافعي عن اللقب بتاعك، لكن عشان نحدد المصنف الاول للقب بتاعك هنعمل باتل رويال دلوقتي، وهيشارك فيها بيانكا وجيت كارجيل. وفعلا رحنا لباتل رويال لتحديد المصنف الاول على لقب ليف مورجان. شفنا في النهايه اتبقى جيت كارجيل وبيانكا بالير وليرا فالكيريا وايو سكاي. في الاخر شفنا ليف وراكيل بيشدوا بيانكا وجيت كارجيل بره الحلبه وبيكسوهم من الماتش. بعد كده بيانكا وجيت جريوا ورا ليف وراكيل. شفنا في نهايه الماتش ايو سكاي وليرا فالكيريا، وفي الاخر كسبت ايو سكاي وبقت هي المصنفه الاولى على لقب السيدات، وكده هتلاعب ليف مورجان في الفتره الجايه. طبعا فاكرين في تحليل كراون جول قلت لكم ان كماتش التكتيم بتاع السيدات قلت لكم ان دامج كنترول بالذات ابدعوا في الماتش ده وقدموا مستوى كويس عن الفرق اللي معاهم. فكويس ان هم يعني يدوا المكافاه لايو سكاي ان انت طالما قدمتي شغل كويس هنديك فرصة على لقب عالم. وده بصراحة أنا يعني بحترمه في اللي بيعمله تريبل اتش دلوقتي في WWE، اللي بيأدي كويس بياخد فرصة على اللقب، وأكيد ايو سكاي تستحق فرصة زي دي. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع نيو داي، وطبعا مستمر الخلافات ما بين اكزيفير وودز وكوفي كينغستون، وقاطعهم فيديو لوايت 6 وهم بيتكلموا. شفنا زاميز وهو طبعا مخطوف من ذا وايت 6، وزاميز قال لي بو دالاس انتوا عايزين ذا فاينل تيستمنت وانا مش معاهم، فخلوني بعيد عن الموضوع ده. بو دالاس قال له احنا مش عايزين ذا فاينل تيستمنت اصلا، احنا مش مهتمين بيهم، احنا عايزينك انت يا ميز. وقال انت من التراب وهترجع للتراب. وميز طبعا مرعوب ويعني شكله هيموت لانه وقع في الايد الغلط مع ذا وايت 6، فصعب عليا زاميز انه هو في حاله يعني لا يرثى لها. والجدير بالذكر ان احنا شفنا الفيديو ده ظهر ونيو داي بيختلفوا ما بينهم وبين بعض، فهل ممكن ان وايت 6 يعني يستهدفوا اكزيفير وودز بعد كده لو قلب على كوفي كينغستون، لان هم ماشيين في طريق ان هم بيصلحوا الحاجات الغلط اللي بتحصل في الروستر، فممكن جدا نشوف ده يعني بعد ما يخلصوا من عداوتهم مع زاميز. بعد كده نروح لماتش تاك تيم ما بين ذا نيو داي ضد ذا وور ريدرز. شفنا في نهايه الماتش كوفي كينغستون بيحاول يعمل الفينش بتاعه، لكن اكزيفير وودز سلم ليه كوفي وقال له روح وانا هخش معاك، وفي الاخر اكزيفير وودز كلف نيو داي الماتش وخسر نيو داي في الاخر. وبصراحه يعني خلاص الانقلاب او الانفصال بتاع نيو داي جاي في الطريق اكيد، لكن انا نفسي بصراحه اني يعني بيج اي يرجع حتى لو مش هيلعب، يعني يلمهم تاني ويلم شملهم، علشان مش حابب ان انا اشوف نيو داي بينفصلوا بصراحه. ده يعني نفسنا على الاقل في فريق واحد عبر التاريخ في المصارعه ان هم ما ينفصلوش عن بعض،
في الدبليو دبليو اي. يعني اتمنى مش كل الفرق لازم تنفصل، يعني المفروض على الاقل نشوف فريق ما ينفصلش. واعتقد ان بيج اي هو اللي يقدر يخلي نيو داي يرجعوا تاني لبعض لو قدر ان هو يرجع حتى لو ما لعبش يعني. وبعدين عندي مشكله كمان في انفصال نيو داي. لو هنفصلهم بس علشان مجرد نفصلهم ومش بانين حاجه لكوفي ولإكزيفير وودز يعني على انفراد، فبلاش نفصلهم احسن، والا يعني هنبوظ الدنيا على الفاضي. لكن لو هم بانيين خطه او عندهم خطه طويله لإكزيفير وكوفي كل واحد لوحده، ما عنديش مشكله اشوف ان الانفصال ما بينهم. انما مش هستحمل ان يحصل انفصال وفي الاخر لمده مثلا اسبوع او اسبوعين يبقى القصه في قمتها، وفي الاخر كوفي يتنسي وإكزيفير وودز يتنسي، ويبقى احنا عملنا كل ده على الفاضي. بعد كده دخل لي الحلبة سامي زين، وطبعا عرض الرو بيتلعب في السعودية، فسامي اتكلم بالعربي وقال السلام عليكم. انا طبعا دي اول عرض رو يتعمل في بلد عربي في التاريخ، وعايزكم تسمعوا العالم صوتكم علشان يعني يمكن يحصل فيه عروض جايه ان شاء الله اكبر في السعوديه او اي بلد عربي. شفنا سامي قال ان انا فخور بان الرو موجوده في بلد عربي، لكن مش ده السبب الوحيد اللي انا جاي هنا اتكلم عنه. انا جاي اتكلم عن اللي حصل في كراون جول. وقبل ما يكمل كلامه دخل جاي اوسو وقال لي سامي زين قبل ما تكمل كلامك انا عايز اشكرك على اللي انت عملته في كراون جول. انا اتفرجت على اللي حصل وشفتك وانت بتضرب رومان رينز، فعندي سؤال ليك، انت ضربت رومان بالغلط ولا لا؟ فقبل ما يجاوب سامي دخل جيمي اوسو وقال لي جاي اوسو كلنا شفنا اللي حصل، سامي ضرب رومان قاصد، واوعى تثق في يعني ما تثقش في سامي زين. سامي قال لجيمي اوسو انت فاكر على فكره انت اللي كنت يعني دخلتني البلاد لاين اصلا يا جيمي، وفي الاخر قلبت عليا وقلبت على رومان وقلبت على جاي، وفي الاخر بتسميني انا اللي محدش يثق فيا. جيمي اوسو قال لسامي زين انا مش مطالب ان انا احكي لك يعني اسباب كل ده، وانا مش الشخص السيء هنا. فسامي زين قال لي جيمي اوسو مش هتصدق اللي انا هقوله، بس انا مش بكرهك يا جيمي، انت مش الشخص السيء لكن بتاخد قرارات سيئة. انا دخلت في كراون جول علشان سبب واحد وهو جاي اوسو، وانا بحبك يا جاي لكن مش هقدر اكمل الموضوع ده، على الرغم من ان انا افتكرت لمدة دقيقة واحدة باللي كنا بنعمله زمان كلنا، لكن مش هقدر اكمل في الطريق ده مع البلاد لاين وانا بره الموضوع. خرج سامي زين، وقبل ما يكمل خروج جاي اوسو وقفه وقال له استنى، انا عايزك يا سامي تيجي في سماك داون الجاي علشان نتكلم احنا الاربعه جاي وجيمي وسامي ورومان، نتكلم زي العيله ما بيتكلموا مع بعض. فجيمي قال لجاي انت ازاي بتقول عليه عيله وهو مش من العيله؟ جاي اوسو قال ان انا كنت غلطان، مش شرط علشان يكون من العيله يبقى لازم يكون قريبنا. سامي انا شايفه ان هو من العيله لان انا شايف جيمي اوسو وجاي اوسو وسامي اوسو، وطلب من سامي زين قال له ارجوك تيجي في سماك داون. سيجمنت بصراحه ممتاز وقصه بنائها رائع، انا معجب جدا بقصه البلاد لاين حاليا وفكره تجميع العيله. طبعا كل واحد في الاول بيبقى رافض لاسباب كتير، لكن في الاخر يعني بيحاولوا يتجمعوا وبيتفقوا في الاخر ان هم يعني يجتمعوا مع بعض. فهنشوف في سماك داون، متحمس جدا لسماك داون الجاي، عايز اعرف رومان هيقول ايه لسامي وسامي هيقول ايه لرومان، وازاي اصلا هيقدروا يتحدوا مع بعض بعد اللي حصل في رويال رامبل قبل كده لما سامي ضرب رومان وقلب عليه. فقصة كويسة جدا. سامي يعني مشكلته مع 2 مش 1، مع رومان، وحتى جيمي مش عايز سامي زين، فهنشوف ازاي هيقدروا ال3 يعني يصطلحوا مع سامي زين. فمتحمس جدا لعرض سماك داون الجاي ومستني اشوف ايه القصه هتمشي ازاي. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع سيس رولينز بيقول ان برونسون ريد قوي وانا بحترم اللي هو عمله في كراون جول واكيد هلعبه تاني في المستقبل، لكن انا مركز دلوقتي على فوز بلقب عالم الوزن الثقيل. بعد كده نروح لماتش ما بين دراجون لي ضد تشاد جيبل. شفنا اثناء الماتش ان ايفي نايل بتعمل اخضاع لزيلينا فيجا جنب الحلبه، فدخل ري ميستيريو علشان يطمن على زيلينا، وبعد ماتش كويس جدا شفنا في النهايه فوز دراجون لي بالماتش. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع جونتر ولودفيج كايزر. المذيعه بتسال جونتر ايه رايك على اللي حصل في كراون جول وخسارتك قدام كودي؟ لودفيج قال لها انت ازاي بتسالي جونتر عن كودي؟
جونتر قال لي لودفيج كايزر ما تقلقش، واي نعم انا وكودي مش بنحب بعض، لكن هو استحق يكسب في كراون جول. لكن انا عندي دلوقتي مركز عند 4 هيلعبوا علشان يحددوا مين اللي هيلاعبني على اللقب بتاعي، وايا كان مين اللي هيكسب منهم سواء سيس، داميان بريست، دومينيك ميستيريو وشيمس، انا هفوز في الاخر على الشخص اللي هيفوز. ولازم كلنا نكون افضل. وبص وقال لي لودفيج كايزر كده. بيعجبني احترام جونتر للخصوم بتاعته حتى وهو شخصيه هيل، فده الحاجه الوحيده اللي بصراحه عجباني فيه وهو هيل، انه في الحلبة مش بيستهزأ بالمنافسين، بيحترم الكل. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش رباعي لتحديد المصنف الاول على لقب العالم للوزن الثقيل ما بين سيس رولينز ضد دامين بريست ضد دومينيك ميستيريو ضد شيمس. وشفنا ماتش جامد ما بينهم صراحه. شفنا اثناء الماتش دخول برونسون ريد وبدا يضرب فيه الكل ولسه ما انتهاش من سيس رولينز، عمل تسونامي لشيمس وتسونامي لداميان بريست، وعمل تسونامي لسيس رولينز على ترابيزه التعليق كسرها عليه. دومينيك ميستيريو فضل مستني قاعد يتفرج وشاف لحد ما برونسون ريد خرج. دومينيك حاول يثبت داميان بريست لكن ما عرفش في الاخر، وفي النهايه شفنا فوز داميان بريست بالماتش علشان كده هيلاعب جونتر. وجونتر على طول دخل بعدها ووقف قدام داميان بريست. هما شوقوا ليه حاجه زي كده من فتره لما داميان بريست راح لجونتر وقال له انا عايز اللقب بتاعك وهوصل لك، ففعلا وصل له داميان بريست ضد جونتر، بس ما حددوش لسه بشكل رسمي هيلعبوا في سرفايفر سيريز ولا ساتردي نايت مين ايفنت. مفيش حاجه رسميه دلوقتي، بس اعتقد يعني المنطقي ان هو يكون لسرفايفر سيريز، لان هم المفروض ان البناء الجاي يكون لسرفايفر سيريز، بس مفيش حاجه رسمي لحد دلوقتي. ايا كان اكيد هيكون ماتش كويس بينهم. وانتهى عرض الرو على كده. عرض كان جيد، واول عرض في السعوديه بصراحه، يعني فخر يعني لينا كعرب بوجود عرض زي ده في بلد عربية، فبصراحة أكيد حاجة يعني تستدعي الفخر. تقييمي لعرض الرو النهاردة هو 7/10. أهم حاجة هو تقييمكم انتوا في التعليقات، اكتبوا لي تقييمكم من 0 ل10 للعرض. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل 13,000 مشترك باسرع وقت. وما تنساش تعمل لايك للفيديو. كان معكم محمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.